حنا عيدكم مبروك، تعيدوا تعاودوا بالصحة والهنا وكل ما كتمنوا ان شاء الله يا ربي. عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك، come on, let's celebrate, celebrate, let's celebrate. الله الله، thank you for this day. Feeling so good, smiles and greetings everywhere. عيد مبارك. ودابا بغيت نقول لكم بالصحة فطوركم وعيدكم مبارك سعيد. وهذا هو العيد في اوروبا، كنحاولوا نعملوا شوية ديال الاجواء ديال العيد. ودابا غنمشيو نغفروا على العائله، نعملوا صله الرحم. وهنايا بوكيت الورد مزيون بمناسبة العيد الفطر، ضروري من الورد. انا كنحماق على الورد. هنايا بغيت نوريكم ال design ديال الطفيرات ديالي نهار العيد. هنايا كما كتشوفوا النهار ديالنا تقريبا تسالى، وهذا هو العيد في الغربة كيفاش كيدوز. يعني بعدا مزيان، الناس كيمشيو يصليو في الجامع، الجامع قريب لينا، واحد الاجواء مزيونه، كتلقى الناس لابسين اللباس ديالهم التقليدي من جميع انحاء العالم، كل واحد شنو لابس. بالنسبة للمسلمين يعني كل واحد لابس اللباس ديالو التقليدي، مغاربة، توانسه، جزائر، السودانيين، يعني اي واحد مسلم وعنده التقاليد ديالهم كتلقى لابس البدلة التقليدية ديالهم. وكتلقى في الزنقة داك الاجواء ديال العيد مزاونين، يعني غير في ديك الساعة اللي كيصليو. هنا كيصليو جوج مرات حيت الجوامع صغارين، كيصليو المرة الاولى الفوج الاول وكيصلي الفوج الثاني. ونتلاقاو في فيديو جديد، بسلامه.